حابة تغيري أدوات مطبخك ومش عارفة كيف، وإنتي حابة تضيفي صاحباتك وتكون ضيافتك راقية وفخمة؟ لهيك اجيتكم اليوم من قسم أدوات المطبخ في A&H فرع العريمي بوليفارد. شوفوا معي كل هالمجموعة للتقديم أو للأكل، أسعارها تبتدي من 200 بيسة فقط. ولتضيفي صاحباتك آيس كريم فيك تشتري معانا بريال ونص 6 قطع. وشوفوا معي هالرقي وهالفخامة بريالين و400 بيسة فقط، وب5 ريال و999 بيسة بتحصلوا معانا هالفناجيل الكتير حلوة. ومتوفر كمان تشكيلة كبيرة لسه واصلة الحين. مقلاة مزدوجة ب6 ريال و500 بيسة فقط. كمان شوفوا معي كل هالتشكيلة الحلوة من أدوات التقديم، لهيك لا تفوتوا عليكم وزورونا في أقرب وقت.